مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ديالي سيدز في الجيريا. اليوم راح نهضر لكم على ان سوجي اللي ما يديرونجينيش غير انا بيرسونيلمون، ما يديرونجي كاع العباد في لا سوسيتي ديالنا ولا في كاع لي سوسيتي تاع لو موند مودرن. هذا اللي هو كيلصقوا دي لابيل ليبلز، يديروا دي زيتيكيت، يديروا تيكي لي بروبليم مونتو. Le problème mental, par exemple, ناخدو la société ديالنا comme exemple parce que رانا عايشين فيها. هي صح تصرا partout في le monde, mais comme رانا عايشين في la société ديالنا, faut bien étudier ça. Le problème هذا c'est que les gens, العباد يكريو de grandes séparations, يسيباريو روحهم من روحهم ومع عباد واحد اخرين كيديروا هاد لي تيكي هادوما، يديروا لي زيتيكات هادوما لي بروبليم تاع ذا مايند، تاع العقل. باغ اكزومبل هادي على بالي بلي تضلوا تشوفوها، تضلوا تسمعوا بها. بنادم كيشوف واحد ان بو جاب روحه، ولا كيشوف بنادم كي ني با في لي نورم، ماشي داخل، ما يديرش العفايس كيما يديروها لا بليبار تاع العباد، كي لوجيك. باسكو دوكا لحقنا الوقت وين لو كان واحد يقول لك راك بيزار، اعرف بلي ما راكش بيزار، راك خير منه. باسكو تو سكي ني با بيزار دوكا، تو سكي نورمال سي دو لا ميرد، راهو يمرض فينا، راهو يقتل فينا، راهو يكري اون سيباراسيون كبيره بيناتنا ومن روحنا، وراهو يمرض فينا. كيما باغ اكزومبل ناخذ ليكزومبل الماكله، ناخذ ليكزومبل كومون بارلي، كومون كومونيكي مع العباد ايتو. العباد هذوك يشوفوا اون بيرسون ان بو ديفيرونت، واش يقول لك خصو بولون، ولا يقول لك مريض مسكين خطيك ما تهضرش معاه، مهبول هذايا، ولا زعما they shame him، يلصقوا لا اونت مع ان بروبليم مونتال. ولا زعما بنادم كيكون رايح باغ اكزومبل لو بسيكياتر ولا البسيكولوج، عند ان بسيكولوج، يشوفوه يغزروا فيه اترافير. وعلاش؟ باسكو بيزار. ما هي في الصح لو ماك هذاك اللي راهو يروح عند بسيكياتر ولا بسيكولوج، هذاك راهو خير منك، باسكو il prend l'initiative، راهو يحب روحو ان بوين وين he reaches for help، يروح يحوس على the help هذيك. وهادوما the labels هادوما كي نلصقوا، بالك هاد المرض عنده هاد المرض هذايا وعيان وما لازمش نهضروا عليه باسكو سي ان تابو، باسكو البنادم اللي عنده بروبليم في عقله ضعيف بزاف، ماشي كيما حنايا غوغاردينو، حنايا ما عندناش بروبليم. هنايا تكريا اون سيباراسيون بزاف كبيره اللي كي مينيرف بيرسونيلمون، كي مينيرف. بون مانيش حاب نضرب كاع العباد باسكو سا مينيرف، مي جو بو فير ان تروك انتيليكتويلمون كيما راني ندير دوكا. جو بارطاج هاد العفايس اللي لازم كاع نعرفوهم جو بونس لازم يقرونا في البريمير كومون فيفر، كومون جيري نو ايموسيون ايتو خير من لا بلوبار تاع واش قراونا. باسكو لا بلوبار تاع واش قراونا سيتي كذب، و كذبوا علينا على ليستوار ديالنا و موديفياو كلش ايتو دونك فوالا. دونك راكم تعرفوا داكور. دونك حنايا باغ اكزومبل باش صح باغ اكزومبل نهضروا شويه على ما باش وعلاش داني دماغي للحراك. صح معليش الحراك باغ اكزومبل كي تشوفوا الحراك، l'énergie تاع العباد راهي اونيفيي. كي نقول لكم انرجي معناتها ايديولوجي ولا اون موتيفاسيون، داكور، باسكو انرجي سي دو موفمون. العباد عندهم ان سول بوت راهم رايحين يديروه، وتجيكو تلقاهم كاع يتفاهموا. بصح وشنو في لا في سوسيال ديالنا لي زالجيريان رانا سيباري، وهذه العفسه اللي ما تخليناش نافونسيو. بو امبورط واش نديرو ما نافونسيوش، هذه هي العفسه. دونك هنايا لازم نعرفوا باللي حنايا بلو جوجمون ديالنا، باسكو لا سوسيتي ديالنا اللي رانا عايشين فيها ils ne font que juger. على بالكم بلي ils ne font que juger. ما رانيش حاب ندخل نبدا نشكي كيما لا بلوبار اللي يشكوا يقولك you know this society is shit، يعرفوا غير يجوجيو ويتو، وصح يعرفوا غير يجوجيو باسكو عندهم دي ايديولوجي دي تراديسيون اللي لا غالب راهم ترباو بدي ايديولوجي دي تراديسيون اللي يخلونا نمرضوا في عقولنا، داكور.
عندنا عقول ملوثه. كاين واحد واحد يدير في يوتيوب واسمه لا شان يوتيوب ديالو اسمها العقل والزينه، جبل البيت تعرفوه، كاين منكم اللي يعرفوه. يقول يعيط لهم ذوي العقول المتحجره او الحمى الدماغيه. وليترالمون الا تقراو لو بسيشيك وتفهموا كومون il doit vraiment fonctionner كيفاش لا سوسيتي ديالنا وكاع لي سوسيتي دو موند بلو بريسيزيمون لا سوسيتي ديالنا باسكو انا عايشين فيها الحمى الدماغيه تاع الصح. باسكو رانا كاع عندنا اون لا بلوبار حنا في الجزائر عندنا اون سكيزوفريني كوليكتيف. باسكو علاش البنادم il se connaît pas lui-même بصح وشنو يجي لك il te juge, il te dit comment tu dois être. Par exemple si tu es triste يقول لك ne sois pas triste. C'est comme si t'as un bouton, t'as des boutons هكذا. Oh, c'est bon je ne suis pas triste. حنايا لازم نعرفوا نبداو نخدموا من الداخل من لو بسيشيك ديالنا. ماشي نقول لكم لو بسيشيك هو كلش بصح شنو يلجو ان رول بزاف امبورطون اللي يقدر يبدل الموازين تاع كلش. If you are not healthy, how do you want your environment to be healthy? You can't. jamais. إلا ما راكش في صحة جيدة كيفاش راك حاب الانفيرونمون ديالك والاكستيريور ديالك يكون في صحة جيدة. وكي نقول لك صحة بدنية وعقلية باسكو البدنية كاين بزاف نساوها، من بعد نديرو دي فيديو نهضروا على الصحة البدنية ايموسيونيلمون المشاعر والاحاسيس و لا سونتي جينيرال comment la physiologie du corps peut fonctionner d'une façon saine. D'accord. Donc هذه حكمت لا بروميير بارتي. كاين اون اوتر بارتي اللي حاب نهضر عليها هنايا دوكا the psychology industry the institutions في لا بسيكولوجي في التطور الجديد هذايا تقدروا ديروا لي ريشيرش فاقوا بلي لا بلوبار تاع لي مالادي بيبولير سكيزوفريني هذوما كاع كيما نقولوا ديبرسيون كلينيك اي تو لا بلوبار منهم ماشي كاع كاين لي صح كاين لي باغ اكزومبل بنادم عنده اون مالفورماسيون في لي نير ديالو ولا في لو سيرفو ديالو يصرا له ان بروبليم ولا ان ديفيسيت دو سيروتونين ولا تاع كاش نورو ترانسميتور هادو بيان سور بصح شنو لا بلوبار منهم يزيدوا يولوا beaucoup plus problématique كي نديروا لهم لي لابيل كي نديروا لهم تيكي انا جو سوي سكيزوفرين انا جو سوي بيبولير انت عندك هذا المرض. واش يصرا البنادم راح يحصل له اون سيباراسيون باسكو علاش في لا رياليتي ديالو يبدا يقول بوتا انا مريض انا ما نقدر ندير والو دوك لازم ندي لي بيلول دواء الوغ كو دواء عيان هذه c'est une autre vidéo نهضروا عليها على les psychotropes et tout. comme شفتوا dernièrement le grand Jordan Peterson اللي نفهموا و he's a mentor نتعلم بزاف عفايس منه. صح عنده the knowledge of psychology يعرف بزاف بصح شنو الغلطه اللي دارها اللي داتو دوكا الريهاب سيكو كان يدي واحد لا دروغ نسيت اسمها دوك نكتب اسمها هنايا دا هاد لا دروغ وداتو دوكا الريهاب راهو في ريهاب باش يبرا منها باسكو the withdrawal كي حبسها هذاك لو مونك ديالها هذاك عنده دي زيفي عنده دي سيمبتوم اوريبل. يقول لك العباد كي لي ايزون ايتودي هاد البسيكوتروب هذايا قال لك عنده دي كيما نقولوا withdrawal effects horrible atrocious. دونك حنايا دوكا في لا بسيكولوجي واش لقاو باللي il ne faut pas juger ou labeller si ça se dit en français. You shouldn't put a label on any mental condition حتى vraiment يكونوا sûr عضويا physiologically ولا physically اللي كاين ان بروبليم نورولوجيك ولا بالك هاد تروما ولا تعرفوا شنو لا بلوبار كي تلصق لهم the label هذيك راك راح تزيد كتر وكتر باسكو راك راح تقول كوم سي هاد العفسه ما راهيش رايحه تبرا ومنها يصير خلل في لا سوسيتي في المجتمع يتسيباراو العباد هاد البنادم عنده بروبليم خلينا منه ما نتعاملش معاه. في عوض ما تكون الألفة والمحبة والتفاهم هذه اللي لازم تكون مع روحنا ومع عباد واحد اخرين
بلونيتي هذيك لا سوسيتي خيرت سيباري كي كومبري كي عفسا نفهمها بزاف بزاف. لا كونكلوزيون تاع هاد لا فيديو سي كو نفهمو باللي ما لازمش نسيباريو العباد اللي سوا ديزون عندهم ان بروبليم مونتال، باسكو هاد العفسه راح تزيد سيبارينا on a visceral level. باسكو ميم بنادم اللي كابابل يقول لك انت عندك ان بروبليم مونتال en jugeant en te jugeant هذاك تاني كابابل عنده ان اوتر بروبليم. كابابل البنادم اللي يقول هذا بنادم مهبول عنده خصو بولون، يجي نهار وين يجيه ان بروبليم، باسكو هذه حياه، هذه الدنيا واش يصرا فيها، عندنا دي هو دي با، كاين دي با بزاف بزاف با وكاين دي هو بزاف بزاف او. صح وشنو لي با هذوك نسحقوا لا كومونيكاسيون، نسحقوا الاعتناء بالنفس ديالنا، هذه سيلف كير، هذا بزاف بزاف امبورطون. دونك هذا سي ان ميساج، هذه سي كوم اون فيديو ليزي فيديو داكور، باسكو ما كفانيش الوقت، راني هاد الايامات شويه مخلط اوكوبي، تبدل عليا كاع لو سكاجول. لا بروشين سيمين نديرو فيديو نهضروا على ديبريشن داكور. بعد اللي موراها راني موجد لي فيديو بروشين فوا نهضروا على ديبريشن. هذه برك سي لو ميساج باش ما نسيباريوش وما نسيباراوش من روحنا ومن العباد هذوك اللي عندهم بروبليم، باسكو الا كاين ان بروبليم مونتال لازم تكون لا كومونيكاسيون. هذه هي لا سول موتيفاسيون اللي خلاتني نكريي لو ليفينمون ديالي هذاك العنان اللي درتو خطره برك، مازال ان اتس انفانسي، مازال اونفون، مازال ما كبرش، مي مع الوقت يكبر. اوكي دونك merci beaucoup et may my seeds become your trees.